عم تغاروا لك شفيق؟ ما هي طول الوقت واقفة قدامك على الكونتوار، هلا حليت بعينك؟ لا مو غيرة ابو نوران، بس هيك حسيت اليوم بشي غريب أول مرة بحسه، يمكن لأني بحسها مثل بنتي. أوهو علينا. ايه شفيق، إذا ناوي تتجوز اللي أنا بلاقي لك وحدة قريبة من عمرك وبتخدمك وبتدير بالها عليك. ومين قال لك بدي اتجوز وحدة بس منشان تخدمني؟ أنا ما بتزوج إلا عن حب. حب؟ ايه مين ماسكك؟ لك بس والله كبرنا على الحب ولك شفيق. لك أخي ما كبرنا، بس مشكلتك بس الواحد يحكي معك بهالسيرة بحس حاله عمره 70 سنة. الله يخليك بس شوي، والله انا بموت فيكي، والله انا بحبك، بس اسمعيني، بس بدي احكي معك كلمتين. تعال تعال. لوين يا سيد ابو هيام؟ بلاها سيد، هي بيني وبينك ابو هيام حاف. على راسي يا ابو هيام، امرني، بتحب حضر لك شي خاص على العشاء، سمك مشوي مثلا؟ لك يا شو عشاء وسمك انت الثاني، إيه لساتني مدخوم من الغدا. نيالا ام علاء عليك، مكيفي على طبخك. الله يخلي لك نسوانك والله يرحمك يا ام علاء. لا لا لا، الله يرحمها، معناتها عايش لحالك. عايش انا وهالولاد، الله يخلي اولادك. الله يكون بعونك، معناها مشتاق للنسوان. كبرنا على هالشي يا ابو هيام. لك شو كبرت وما كبرت، بعدك بعزك يا رجل. الله يجبر بخاطرك مثل ما عم تجبر بخاطري. ابو علاء، عاوزك بشغله بيناتنا، ها شغله بتعجبك. خير. بلبل عالشجر غنى. عيني يا زوربا. لك مرحبا شباب. اهلين ابو العنات، شو هالحلو هاد؟ عشان بيض لك وشك. وشك ابيض. يلا عزوز قوم، شو لسه شالح لابس؟ قوم. ما بدي، مالي مرة. لك قوم روح معنا، بتتسلى وبتغير شكل، والله عم نعمل جو كثير حلو بالقهوة. عم قلكم مالي مرة، حلوا عني بقى. خلص على راحتك تصطفي، يلا بخاطرك روح. بلبل عالشجر غنى وصل صوته لعنا، بلبل عالشجر غنى وصل صوته لعنا، بلبل عالشجر غنى وصل صوته لعنا، ومدري حبيبه هجر مدري الكناري لعنا. اه يا بلبل، اه يا بلبل، اه يا بلبل، اه يا بلبل، بلبل عالشجر غنى. دخن. ما بدخن. صحة. شد. ليه يا زوربا؟